طبعا اول شيء طبعا نشكر الدكتور انه تعاون ويانا ومن خلال خبرته وخلال كذلك ما يمتلك من ماده علميه وشهاده علميه انه يضيفنا اضافه جميله في هذه الدوره المتكامله عن اللي هي السمنه وتاثيرها على اجهزه الجسم. كذلك دكتور عبد الله يمكن عنده هم مجال في مجال يعني له باع في مجال مكافحه السمنه وكذلك في تاثير السمنه على الجسم، وطبعا من ضمن المكاتب اللي هو المكتب الاستشاري الرياضي، وطبعا هذا يسعدنا ويزيد من همتنا وكذلك يضيف الينا معلومات اكثر جزاره واكثر تعمق وافضل من ناحيه الدقه وناحيه النظام. تفضل. انا اشكرك دكتور على اول شيء اتاحت الفرصه، وثاني شيء على كلامك الطيب. انا سعيد جدا ان واقف قدامكم وهذا شرف لي، وهذا الوقفه امامكم يعني مو من باب انه والله انا احسن واحد فيكم او ان انا اعلم منكم، لا، هذه فرصه انا اقتنصتها. وانا سعيد ان انا قاعد اسوق حق نفسي، انا قاعد اسوق حق المركز اللي انا انتمي له، وقاعد اسوق حق بعض الافكار مثل فكره نادي الرجيم. اليوم احنا راح نتكلم وانا راح اتكلم عن 3 نقاط. اخلص ال3 نقاط هي يمكن ما يكونون مترابطين معي، بس هم هذين النقاط اللي انا بقولهم. دشيت الدوره قعدنا اليوم رابع يوم، في عندي 3 نقاط حاب اني انا اتكلم فيهم واخذ فيهم شويه مساحه. قبل ما ابلش بالنقاط لمحه بسيطه عن مركز مايولوجي للاستشارات، واحد من اعضائه موجود بصباح السالم، هو اللي وفر لنا اليوم الاجهزه اللي بعد شوي راح نشرح شنو مفادها او شنو استخداماتها في عمليه تقييم الجسم والسمنه. اول نقطه بتكلم فيها يا جماعه من 3 نقاط هي المعلمين، وضع المعلمين. احنا كمعلمين الحين قاعد نتكلم، جايين اليوم دوره صار لنا اسبوع، وايضا في المدرسه وفي المجتمع في الديوانيه في كل مكان. احنا اصحاب المهنه، احنا الناس اللي اصحاب الاختصاص. فهل تعتقدون ان باب النجار مخلع؟ هل تعتقدون ان احنا المعلمين نفسنا كناس يعني كاشخاص عندنا مشكله جسمانيه؟ ابي اسمع منكم. هل تعتقدون ان معلمين التربيه البدنيه ناس اجسامهم مثاليه؟ تفضل حسن. بالمجمل معلمين التربيه البدنيه بالمجمل شنو تقيمها وشنو تعلق عليها؟ زينين. اوكي، تعليقك عليهم انهم زينين. في احد عنده تعليق ثاني؟ يفترض ان يكون معلم التربيه البدنيه يكون قوامه. يفترض يعني بس دكتور انت شنو قاعد تشوف على ارض الواقع؟ رايك تقييمك انت يعني؟ تقريبا في ناس رياضيين، هو ثقافه رياضي، يعني هو من بيت رياضي، اسره رياضيه، بيئه رياضيه، فهذا ما في مجال يعني تنتشله من الجسد الرياضي، فمكمل بالرياضه حتى لو كان كبير. وفي امثله يعني ناس كبار بطلوا وما زالوا رياضه، في شخص يلعب لعبه معينه ولكن هو يلعبها بس. يعني انا محمد الثويني الدكتور يقول نص لاعبينا بالمنتخب الاول لو تقول له امسك 2 سخنهم دربهم ما يعرف. هو يملك مهاره فقط لا غير على نفسه، بس مهاره يمسك الكره ما تاخذها منه لاعب، بس تعال امسك 2 سوي تمارين ما يعرف. يعني انت بالمجمل تقول انه جسم سليم. معلمي التربيه البدنيه لما تقيمهم على يعني الاغلب يكون يعني شباب. في احد عنده غير هالكلام؟ شنو زين تقييمك لهم؟ يعني معناته انه ضعيف. يعني مستوى بس ما عنده قوه. واحده من الدراسات اللي صارت سنه 2015 على الكويت، على معلمين الكويت، باحث عبد المحسن البسام واحد من معلمين الجهره متوسط، سوى تقييم حق المعلمين. حلو؟ تركيب الجسم يا جماعه عندهم بالمتوسط 26 مؤشر كتله الجسم اللي احنا خذيناه خلال الدوره، يعني معناته انه هو مو وزن سليم، هو وزن زاد. حلو؟ هذا المعيار الاول، وزن زاد. المعيار الثاني اللي هو القوه العضليه، قوه القبضه، كان عندهم المتوسط الحسابي وتقييمه ضعيف، قوه القبضه. تحمل القوه اللي هو الجلوس من الركود، تمرين السيت اب، كان تكرارهم 27 ونص، يعني نقول مثلا 28 تكرار في الدقيقه، تقييمه ضعيف. المرونه، صندوق المرونه تقييمه تحت المتوسط. تحمل الدوري التنفسي تقييمه ضعيف. يا جماعه احنا ما ادري، يعني انا مو من باب حكم، انا واحد من الناس اللي جسمي ما كان مثالي، وبلشت
ابلش ان انا احسن من جسمي. وايد عندي بالقسم وايد من الناس اللي قاعد اشوفهم هم مو خارج نطاق الجسم المثالي سواء كان اقل او اكثر. فاحنا شلون نبي نروح نصلح غيرنا اذا كان احنا عندنا خلل؟ اوكي؟ هذه النقطة الأولى. إذا نبي نتعمق شوية أكثر في مؤشر كتلة الجسم وتقسيمة المناطق التعليمية والمعلمين، عندنا 6 مناطق تعليمية، 5 منهم كلهم مؤشر كتلة الجسم أعلى. بس الجهرة اللي ضمن المستوى الطبيعي، يعني المستوى الطبيعي ما يتعدى 25. الجهرة تحت ال 25، باقي المناطق كلهم فوق ال 25. هذا كمعلمين مو كمعلمات، واعتقد ان لو نروح حق المعلمات راح يكون الوضع أسوأ. نطلع شويه من اطار الدوله الكويت ونروح الامارات. الامارات يسوون اختبار لياقه بدنيه كانهم يعطون يعني تقييم للمعلم وشهاده استمراريه في المهنه كل سنه. فسووا اختباراتهم لياقه بدنيه متوسطه في المعلمات 19.3 سمنه مفرطه. حلو؟ ممتاز. لا بطل هذه بس. ايوه 19% منهم سمنه مفرطه من المعلمات، يعني هذه مؤشر كتله الجسم عندها يعني 35 وفوق. 25% من المعلمات وزن زائد. المعلمين 36.3 سمنه مفرطه. 19% وزن زائد، يعني الاجمالي فوق النص من المعلمين والمعلمات عندهم سمنه يا جماعه. في الوسط اللي شبيه لوسطنا اللي هو الامارات. الحين انا عندي سؤال لازم نتفق، يا ان انتم تقولون الحين معلمين التربيه البدنيه عندهم خلل في الجسم، حلو؟ او ان نقول في عدم يعني صدق في القياس او عدم منطقيه في القياس. اذا قلنا ان المعلمين مصابين بالسمنه خلاص انتهى الموضوع، بس اذا قلنا ان في خلل بالقياس او ان القياس مو منطقي نطلع ونروح للموضوع الثاني. احنا الحين خلصنا من موضوع المعلمين، نروح حق قياس السمنه. خلينا بالدوره مؤشر كتله الجسم، بس هل مؤشر كتله الجسم كافي؟ مؤشر كتله الجسم ما يفرق لي بين مكونات الجسم اذا كان في دهون او كان في عضلات. في بعض المرات الواحد يسوي رجيم تلاقونه ينقص دهون بس بنفس الوقت يزيد عضلات. لما يصعد على الميزان ما يتغير معاه ولا شيء، بس هو اوريدي في تغير صار. اوكي؟ بس على الميزان الطبيعي ما يبدل، فبالتالي لما يقيس مؤشر كتله الجسم مره ثانيه وثالثه ما راح يطلع عنده تغيير. فهل تعتقدون ان اذا انت تبي تعلم طالب عندك او واحد برا المدرسه يعني تبي تعلمه انه هو يسوي رجيم وكل اسبوع يجيلك او كل شهر يجيلك يسوي قياس وما قاعد ينزل، هل تتوقع انه راح يستمر؟ اول جهاز من الاجهزه اللي هو انبادي اللي اغلبكم سوى عليه قياس راح يعطيك متغيرات عديده. لازم اذا رديت تسوي نفس القياس مره ثانيه لازم تطلع لك فروق، واذا طلعت لك فروق ايجابيه ان شاء الله راح تحفز انت انك تكمل في برنامجك. فبالتالي انا شنو فلسفتي كثر ما تقدر تاخذ قياسات اخذ للطالب او للشخص اللي تبي تنقص وزنه، اخذ له قياسات، لو تاخذ له 20 قياس. والحين انا قاعد اتكلم عن هذيل القياسات، اخذ له 20 عشان اذا جالك المره الجايه لو تطلع له 5 فروقات يستانس. بس لما تاخذ له بس الوزن وما توفق وما نزل راح يتحبط. هني معطيك اجمالي المياه توتال بادي ووتر باللتر ومعطيك الكميه اللي طلعت لك، وهني الرينج الطبيعي من كذا لكذا. طبعا هذه الرينجات الطبيعيه كلها بناء على بناء على منظمه الصحه العالميه، ومنظمه الصحه العالميه تحاكي الانسان العادي ما تحاكي الانسان الرياضي. اذا انت انسان رياضي هذه المعايير ما تنطبق عليك، لازم تكون انت اكثر فيها. البروتين لبناء العضلات بالكيلوغرام وهذا الرينج الطبيعي، المعادن بالكيلوغرام وهذا الرينج الطبيعي. هنا يعطيك مكونات الجسم، اول شيء وزن 55 هذا انا ترى. هني الكتله العضليه 28، ولو تلاحظون هني في مكتوب اندر وتحت نورمال بعد نورمال وبعد اوفر. وهني البودي فات ماس اللي هي كتله الدهون. هني يعطيك مؤشر كتله الجسم وبعدين يعطيك نسبه الدهون او نسبه السمنه بالمية. هني توزيع سواء كان الدهون او العضلات على مناطق الجسم المختلفه. يعطيك الكميه، يعني مثلا لو نفرض ان هني العضلات عندي بايدي اليسار كيلو وين بوينت 8، كم بالمية تمثل؟ 6.7%.
شنو وضعها طبيعي، وقس على ذلك باقي الاماكن. هني في التحكم بالوزن يعطيك القراءات المفروض ان انت تمشي عليها. لازم وزني يصير 63.3. لازم اتحكم في الوزن اني ازيد 8 كيلو ونص. زين من شنو ازيدهم؟ ازيد من الدهون 4.8 وازيد من العضلات 3.7. فانت باكر لما تبي تسوي البرنامج راح تعرف شنو البرنامج يتكون منه، شنو احط له برنامج، احط له دهون ولا ما احط له دهون، اخليه ينشف ولا اخليه يضخم. بعدين راح يعلق لك على كثير من الشغلات طبيعيه ولا مو طبيعيه، هني حق معدل الخصر والورك. واحده من الشغلات انه لازم تاخذ محيط الخصر او محيط البطن بالتقاطع مع السره، حلو، وتاخذ محيط الارداف او المؤخره، لان هي هذه اسخف منطقه موجوده في الجسم وهذه اكبر منطقه موجوده يعني بالعرض. فتاخذهم مع بعض وتقسمهم على بعض يعطيك رقم. انا معطيني هني 0.81، الطبيعي لازم يكون من 0.80 ل 0.89. هني مستوى الدهون الحشويه. الدهون الحشويه اللي يتكلم عنها الدكتور مساعد اللي هي السمنه الداخليه اللي تكون داخل الاورده والشرايين وبين الاعضاء والاجهزه الحيويه. انا عندي مستوى واحد يعني حيل نازل، الطبيعي لازم يكون 10. فوق ال10 اوفر. هني معطيني معدل الايض الاساسي اللي هو عدد السعرات الحراريه اللي محتاجها جسمك على اساس انه هو يعيش، على اساس انه هو يشتغل. مو على اساس ان انت تبني ولا على اساس ان انت تلعب رياضه او تمارس مجهود بدني، بس عشان تعيش. هني تحت معطيك معدل السعرات الحراريه اللي انت محتاجها عشان توصل حق الهدف اللي فوق. يعني انا الحين مو مطلوب مني ازيد 8 كيلو ونص، لازم اكل باليوم 2396، يعني يقول 2400 سعر حراري على اساس اني اوصل للهدف اللي موجود فوق. هذا الجهاز الاول. الجهاز الثاني اللي هو ملقط الطيات الجلديه. مثل ما انتم تعرفون الناس السمينين دائما يكون عندهم لو تمسك هني يطلع لك طيه جلديه. معلش بسألك عن ايوه سل تفضل. انت قلت تحت اخر شيء توزيع هني المعدل